الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 12 من مايو، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات مختلفة في كوستانتينيفكا وفي اتجاهات كراماتورسك وأماكن إضافية في دنيبرو، مع عمليات تقدم أوكرانية مستمرة في جبهة زابوروجي، مع تواصل الاشتباكات في نقاط مختلفة. تابعوا التفاصيل حتى النهاية. وقبل أن أبدأ، اسمحوا لي أن أطلب منكم مجددا مساعدتي في مشاركة هذه الفيديوهات ومشاهدة الفيديوهات الأخرى التي يتم عرضها في القناة، ودعم القناة قدر الإمكان لتنتشر أكثر. نبدأ من جبهة المنطقة هنا في كوستيانتينيفكا. بعد سيطرة الوحدات الروسية على كامل نوفوديمتريفكا بهذا الاتجاه في هذه المنطقة، واصل الجيش الروسي محاولات الضغط في المنطقة وتوسيع السيطرة لتأمين خطوط الإمداد بشكل إضافي. يعني أولا، تقدم الجيش الروسي وسيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. هذا التقدم كان بعمق أقصاه 1.15 كيلومتر وبعرض 740 مترا. التقدم في هذه المنطقة كان هاما جدا بالنسبة للوحدات الروسية. كما تلاحظون، الوحدات الروسية تتلقى إمداداتها من هذه المنطقة على طول هذا الاتجاه. إن أظهرت لكم خريطة التحصينات كما ستلاحظون، ستشاهدون أن المنطقة مليئة بالتحصينات، خنادق مضادة للدبابات بالخطوط الزرقاء، الخطوط البيضاء هي أسنان التنين. وبالتالي يحتاج الجيش الروسي لاستكمال عملياته في هذه المنطقة إلى تأمين خطوط الإمداد للضغط أكثر على كامل أطراف قسطنطينيفكا من النصف الشمالي على طول هذا الاتجاه. القوات الأوكرانية موجودة بقوة في هذه الجبهة، في ضاحية شزيفيار، ميكولاييفكا، وكافة هذه المناطق لديها تجمع. وبالتالي الروس لا يمكنهم التقدم نحو العمق وخطوطهم الخلفية ضعيفة. لذلك يحاولون توسيع السيطرة عبر التقدم مجددا نحو الشرق والسيطرة على كامل هذه المناطق والتحصينات، وتأمين أكثر من كل ذلك خط مدينة باخموت شازيفيار كوستانتينيفكا، أي هذا الخط الأصفر الذي لا تزال كانت القوات الأوكرانية تسعى للبقاء بالقرب منه وشن عمليات بهذا الاتجاه لقطعه والضغط على القوات الروسية. وبالتالي تلاحظون أهمية المعركة. لا يجب التركيز فقط بما هو في الأمام، بل أيضا حماية ما هو في الخلف. إضافة لذلك، فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى في دنيبرو، تحديدا بلدة نوفوبافليفكا، تمكنت القوات الروسية من الوصول إلى المعبر الموجود هنا. أولا، لنشرح عن التقدم، كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. هذا التقدم كان بعمق 280 مترا تقريبا، بامتداد كيلومترين بالضبط. القوات الروسية تقدمت وسيطرت على أحد المعابر الموجودة هنا، الذي يمكن قوة تتنقل به القوات الأوكرانية من الغرب إلى الشرق. لماذا؟ لأن هناك نهرا على طول المنطقة هنا، وبالتالي القوات الروسية نجحت قدر الإمكان بالسيطرة على هذه المنطقة. تبقت بضعة منازل لم تتقدم إليها القوات الروسية في هذا الاتجاه مثلا وفي المناطق الأخرى. العمليات لا تزال مستمرة وواسعة من قبل قوات الفرقة 90 الروسية. وحدات الجيش الروسي ليس فقط تشغل بالها في هذه المنطقة أو تهتم لهذه المنطقة فقط، بل تحاول التعامل مع القوات الأوكرانية في اتجاهات مختلفة في محيط هذه البلدة الهامة للغاية. أعود يظهر لكم خريطة التحصينات. لاحظوا، الأمور معقدة ليست بالسهلة. وطبعا كما تلاحظون، يعني هي أشبه بمعركة قوية جدا، ويحاول الجيش الروسي السيطرة على نوفوبافليفكا للضغط على خطوط الإمداد وخطوط الدفاع الأوكرانية الموجودة في مناطق في المحيط. على صعيد العمليات الأوكرانية في جبهة زابوروجي، هنا تمكن الجيش الأوكراني من إحراز تقدم في هذه المرة في بلدة ستيبنوهيرسك. سيطر الجيش الأوكراني على هذه المساحة باللون الأزرق. بداية، هذا التقدم كان نتيجة عمليات مكثفة لأكثر من أسبوعين. هذا أولا. ثانيا، التقدم الأوكراني كان على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. ثالثا، التقدم كان بعمق 870 مترا بامتداد 1.17 كيلومتر.
رابعا، عملية التقدم في هذه المنطقة أدت إلى السيطرة على عدد من المباني المرتفعة. إن كنتم تذكرون كان هناك مجموعة من المباني المرتفعة في هذا الاتجاه. سيطر الجيش الأوكراني على هذه المنطقة، وما يزال هناك أبنية تقاتل بها الجيش الروسي ويحاول الضغط. المعركة هنا من مبنى إلى مبنى، ومن منزل إلى منزل، ومن مكان من مكون هنجار إلى هنجار في بعض الاتجاهات. فستيبنوهيرسك كبيرة وتحتوي على أشكال مختلفة، ولكن الأبنية المرتفعة موجودة في وسط هذه البلدة. العمليات مستمرة، وإن كنتم تلاحظون أمرا، الضغط الأوكراني يحاولون أن يكون متزامنا، أي ستيبنوهيرسك والمنطقة الوسطى هنا مع بريمورسكي في هذا الاتجاه. القوات الروسية تحاول التصدي قدر الإمكان ومنع الجيش الأوكراني من إحراز أي تقدم أكثر، ولكن المعركة دقيقة للغاية. وأعود وأذكر، الجيش الروسي بات يبعد أكثر من 18 كيلومترا عن مدينة زابوروجي، بعد أن كان قد وصل في وقت سابق إلى المنطقة الموجودة هنا في ريشني، واقترب نحو، يمكن قول بتقريبا 10 كيلومترات عن مدينة زابوروجي. العمليات لا تتوقف في هذه المناطق، بل كان هناك أيضا تقدم روسي في هذه الجهة من كراماتورسك. نتحدث هنا عن الجهة الأخرى الشمالية باتجاه مدينة سلافيانسك ضمن هذه الجبهة. التقدم كان على كامل هذه المساحة بين تيتانيفكا وياروفا، والتقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق 1.77 كيلومترا بعرض 820 مترا. العمليات الروسية في هذه المنطقة تهدف على ما يبدو إلى إغلاق منطقة الغابات هنا، الضغط على القوات الأوكرانية الموجودة في ياروفا. نتحدث هنا عن ياروفا. ياروفا يكون قول بلدة يوجد بها الكثير من المنازل. الأوكران منتشرون في هذه المنطقة، تتلقى دعما من القوات الأوكرانية الموجودة إلى الغرب من النهر في هذه المنطقة، دعم بالمسيرات بالقذائف وغيرها من الأمور. وبالتالي يحاول الأوكران الصمود في هذه المنطقة قدر الإمكان، ويمكن قول إجبار الجيش الروسي على التفرق لهذه المنطقة بدل من نشر قوات باتجاهات أخرى. بدل أن يندفع الجيش الروسي بنسبة 100% باتجاه بريشيب والمنطقة هنا ككل، عليه تفريغ قوات ونشر قوات في محيط ياروفا والتعامل مع انتشار أوكراني كبير في هذه المنطقة. إضافة لذلك، لا تزال الاشتباكات مستمرة في دروبيشيفي ونوفوسيريفكا. في هاتين المنطقتين تشهد المنطقة هنا معركة قوية جدا، دون أن ننسى المعارك الموجودة في اتجاه أولكساندريفكا هنا وسوسنوفي والمنطقة ما بينهما، مع معركة قوية جدا في كوروفيار ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة داخل هذه البلدة، مع معارك مستمرة أيضا في جبهة ليمن. طبعا هذه بعضها مناوشات، بعضها معركة قوية، بعضها معركة متوسطة، والمكون المدة الزمنية مختلفة. أحيانا تكون الأمر عبارة عن هجوم وينتهي، أحيانا تبقى مستمرة. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه كوبيانسك، هي لا تزال أيضا هناك تحركات، وهناك استخدام مكثف للطائرات بالألياف البصرية من قبل القوات الأوكرانية في هذه الجبهة، في محاولات كي يتمكن الجيش الروسي من تشويشها. على كل حال الأمور مستمرة والتغطية مستمرة، وعلينا أن ننتظر إلى أين ستؤول هذه الأمور. تأكدوا من الانضمام للقناة، مشاهدة كل ما تقدمه القناة ومشاركته، وشكرا لكم على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.